اللي ماشيين لتركيا عند صوفيا طاروني عند السنان، شوفوا ها النتيجه. ها جيت بلا سنان. ها اي واحد ماشي عند صوفيا طاروني ضربني وتعدى عليا وصردني في الطيارة المغرب بلا سنان. ها حتى واحد ما يمشي عند صوفيا طاروني. ضربك ضربك. لا واحد. دابا هو تعدى عليا وقال هادي غنتحكر عليها، ما تقدرش تمشي حتى المغرب بلا سنان ما عندهاش فلوس. كتصحاب له انا ما عنديش فلوس واش نعدل سنان اخرين، فهمتي؟ انا نمشي حتى المغرب بلا سنان ونبقى بلا سنان، المهم انا ما يتحكرش عليا، وان شاء الله غير اللي هربت. وبنات كتقولوا لي كخديتي حقك، هنايا الناس معايا قالوا لي هذا كيخلص عليك، هذاك راه عنده الجنسيه، راه كيتحسب تركي، راه يقدر يديني حتى 3 شهور د الحبس. راه واخا انا نمشي نديكلاري به وداك الشيء. الناس معايا في الطيارة قالوا لي ان شاء الله اللي هربتي في حالك من المغرب، مشي في حالك من المغرب. انا ما نقدرش عليه. وعاد الناس اللي خدامين معاه في ال clinique، كلشي عيجي.